أنت في الأرض غريب هكذا قال الحبيب. هب بأن العمر قرن أو عقود أو حقوب، كلها حتما ستفنى ثم يجزيك الرقيب. فاعمل الخيرات دوما قبل ياتك المشيب. كن صدوقا كن أمينا كن كريما يا لبيب. كن بأخلاق الرسول ممسكا نعم النصيب. عامل الناس بلطف داعيا كي يستجيبوا. وضع البلسم رفقا مثل ما يجري الطبيب. قل مقال الحق واصدع لا تحاب لو قريب. وسل الرحمن عفوا من رجاه لا يخيب. وابتغي مرضاة رب إنه نعم الحسيب. قدم المعروف برا صاحب العرف نجيب.